في It's My Life، هذه الموسيقى اللي تسمعوا فيها على اكسبريس اف ام. واصل معكم في كلوب اكسبريس. بعد شويه ضيفنا يكون سي بشير بوجدي، عضو المكتب التنفيذي لاتحاد الصناعه والتجاره والصناعات التقليديه لوتيكا. نحكيو على البيانات اللي قاعده تخرج خاصه من الاتحادات الجهويه للوتيكا فيما يخص استمرار الانشطه في عده ولايات. قبل هذايا كود جول تو سويت حابسه وتمركي مروان عاشوري. لو كود جول دو مروان عاشوري. حابسه وتمركي، هذاك الدوله التونسيه شنو عامله معانا توا؟ وزاره الماليه مخرجه بلاغ تفسر لنا فيه كيفاش نعملوا باش نخلصوا الاداءات والامبو في ظل الحجر الصحي وفي ظل اضراب اعوان الجبايه والاستخلاص منذ 29 افريل. نتمنى كان جاء الحرص هذا على انه الناس تخلص الدوله كان معمم على القطاعات الكل. درجه كبيره من الابتكار شفناها من خلال البيان هذا، لكن الدعوة لخلاص لامبو تزيد ظهر في الحقيقة الديكالاج الموجود بين الأجهزة اللي نحكيو عليها وحقيقة الوضع. مجمع المحاسبين بالبلاد التونسية خرج بيان اليوم فسر فيه للدولة الموقرة أنه البلاغ متاعها متاع وزارة المالية متناقض مع إجراءات الحجر الصحي، وأنه من المستحيل في نهار واحد إعداد وإيداع التصاريح الجبائية. بصريح العبارة المجمع قال لهم لا احنا ولا المؤسسات الاقتصادية مستعدين باش نخلصوا فاتورة عركتكم مع منظوريكم من أعوان الجباية. مش انتم تتعاركوا على المنح في الوظيفة العمومية، تجي في راس القطاع الخاص اللي عايش بالباي. وفي غير هذا وفي غير هالبيان الهائل متاع وزارة المالية، يا اخي الدولة تكسي في شنو بالضبط؟ وضع متاع أزمة جنراليزي من الجانب الاقتصادي والجانب الصحي. المؤسسات الاقتصادية في تونس قاعدة تنقرض واحدة بعد الأخرى، مع العلم أنه النسيج الاقتصادي متاع تونس مكون من مؤسسات صغرى ومتوسطة، وانتي كدولة دور تلم في الفلوس. أنا نحب نعرف هالفلوس هذه اللي الدولة تاخذ فيها مهما يكون الوضع شنو تعمل بهم من بعد. المنظومة الصحية باركة، الفاكسان جانا آخر عباد في العالم، دولة تصرف بطريقة غير عقلانية جملة وتحب ترضي الناس كل على حساب دافعي الضرائب، وهذا الكل مازلنا ما حكيناش على بنية تحتية واستثمار وحوايج هكاك. ما تنجمش تجي للناس تقولهم ما تخدموش ومانيش باش نعاونكم، أما نحبكم كوميم تخلصوا الأداءات والأمبو. فما حاجة غلطة. لو كود جول دو مروان عاشوري. فما حاجة غلطة اللي هي نمنع كونك تمارس نشاطك، لكن بالمقابل نطالبك كونك تخلص الأداءات. هذا بالطبيعة علما وأنه إدارة الجباية وإدارة الضرائب مضربة. معناتها باش تبعث شيكات بالبوسطة ولا بحاجة. هالإكواسيون هذه كان نحرروها ونكتبوها اونيكواسيون ماتيماتيك. ما نعرفش أنا علماء الرياضيات شنو يصير فيهم معي. لا هي مش تاع رياضيات، هي تجي يظهر لي اطروحه نتاع فلسفه. خرجنا من العقلاني. لا يلزمنا بعد سادس باش نجموا نتفهموا هالوضعيه السورياليه اللي عايشينها. معناها ما تخدمش، خلصني في الليزامبو والإدارة الضرائب مضربة وتصرف، وانت شوف كيفاش تعمل. وراه مش كان إدارة كم سن السائق. هذا السؤال بالحق معناها راهو في الاخر معادله سورياليه. مش كان إدارة الضرائب ريت الدنيا كلها مسكره. نحكيو على القهوي مثلا، قاعد عندهم ديما رفع كراسي سكر قهوي ستيك، قاعده تخدم وتعطي لهم فاتورات باش تقص لهم الضوء. سينيسيس كيف البنوك كيف تعدي في القروض وليشيك ولا يهموا بروفيزيون سون بروفيزيون، حاجه ما تعني حتى واحد. ليه بالحق راهو قاعدين نقولوا للعباد ما تخدموش، ما فماش اجراءات مرافقه، وباش نزيدوا نعديو لكم لي زامبو. راهو حتى السيرفي ما عادش خاطين عليها المؤسسات، راه مش لعب. وجست بربي ملاحظه قبيلي كان نسمع في محمد مذكور كان في ايكوماك قال من 2020 من مارس حتى كشي اليوم الناسي هذا شنو القرارات اللي تاخذتها الدوله لفائده القطاع الخاص. في كل مره الدوله تاخذ قرارات، يا اما ترجع اللي تاتيك يخدموا شطر بشطر، يا اما جماعه تجي 8 وجماعه تروح ما 3 ويندرى شنو. القطاع الخاص في الاخر راهو ليفغي الويمام. معناها في الاخر سلك امورك، ما يهمنيش فيك في كل تسكيره نسكر لك، اما من بعد هاك تصرف. لا وهي وش خص كان جات بالمعنى هذايا في كل شيء. يا سيدي ابعد عليه القطاع الخاص، ما تعمل له حتى اجراء، ما تبعثلوش كنترول CNSS، تبعثلوش تخرجلوش بيان هكاك تقول له اسمع ابعث بالبوسطه وما نعرف شنو. الخبراء المحاسبين اللي هما قوتهم خدمتهم هي انهم يحضروا لي ديكلاراسيون والخدمه اللي منها وعذا، هما بيدهم خارجين بيان قال لك راهو مش ممكن، راهو مستحيل. وين ماشيين معناها بالتصور هذا؟ معناتها جيست باش الدوله تخلص، ماشي يبعث لي شيك بالبوسطه. هي معناتها راهي حاجه بالحق سرياليه. معناتها حتى في الفلسفه بيدها، حتى في الفلسفه بيدها الاداء
او لامبو او على النشاط. هي النشاط ما فماش، فاش التاكسي فيش بالحق. ما هو يلزمني انا كمؤسسه اقتصاديه خدمت وباش في اطار النشاط هذاك باش نخلصك في اللامبو، ومن بعد كي نربح باش نزيد نخلصك في امبو اخر، ومن بعد كي نوزع ديفيدوند نزيد نخلص على امبو. هي النشاط من الاول ما ثماش. في شنو هو التاكسي بالضبط؟ التاكسي في الاوراق، تاكسي حابسه وتمركي بالضبط. التاكسي حابسه وتمركي. نمشيو تو سويت مع الكود جول تاع ماهر قاسم واللي باش يمشي بينا الجمعه القدام موعد نهايه البطوله التونسيه. الكود جول دو ماهر قاسم. ما اصطح بتسميته البطولة المحترفة الأولى لكرة القدم باش توفى نهار 19 ماي. الجمعيات اللي مازالت معنية بسباق تفادي النزول أعلنت النفير العام. النفير العام ماهوش على أمور رياضية، لكن على مستوى حرب شوارع معلنة في بيانات رسمية لعدد من الفرق. الناس الكل تحكي على شبهات تلاعب بنتائج المباريات. الملعب التونسي مثلا هبط بيان رسمي نبه فيه الجهات المنظمة للمباراة الحاسمة بين البقلاوة والنادي الإفريقي من أنه أي تجاوز من شأنه يأثر على نتيجة المباراة باش يفقد الفريق السيطرة على أحبائه فيه، حيتضامن راس الطابية، حي فطومة، الملاسين وجبل الأحمر، في الوقت اللي أعلنت فيه جماهير النادي الإفريقي على احتلال باردو نهار الطرح. شفنا زادة الجمعة اللي فاتت ماتشات الجولة قبل الأخرى ما تعداوش في التلفزة، وصار اللي صار. مستير تعرضت للاعتداء قبل الطرح، الجمعيات اللي لعبت في بلادها الكل ربحت أبار الكلوب أفريكان، والكلنا نعرف وش صار، والناس الكل مخبية وجهها. اللي صار في الجولة قبل الأخرى واللي باش يصير في الجولة الأخرى تتحمل مسؤوليته الجامعة التونسية لكرة القدم والرابطة، اللي يشوفوا في البيع والشراء وتسيب الأطراح ولي باغي تروكي، والناس الكل عاملة عين رات وعين ما راتش، الوين الشيء يستفحل ولا جهر بهار. اللي باش يصير نهار 19 ماي بو امبورت شكون يمنع وشكون يتيح، المخلفات نتاعو راهي باش تتجاوز برشا كرة القدم، على خاطر التجيش اللي قاعدين نشوفوا فيه نتاع حرب أهلية مش نتاع جورني نتاع شامبيونات. البطولة نتاعنا اليوم أكبر وكر فساد في الجمهورية. الشيء فات الكونترا، فات تبييض الأموال، البيع والشراء. الناس اللي تبع في الكورة تعرف اللي الحسابات غلبت الكورة. اللي باش يصير نهار 19 ماي هو النتيجة الحتمية لمنظومة فساد كاملة متشاركين فيها المتدخلين الكل، واللي قاعد اليوم يبكي ويشكي راهو استنفع بها البارح وإلا باش يستنفع منها غدو. الكود جول دو ماهر قاسم. يظهر لي هنا على الأقل في الاستوديو نعرفوا شنو معناها التأجج اللي يصير في الوسط الرياضي، وقت اللي كنت تحكي فيه مروان مثلا في امور نتاع قطاع خاص وقطاع عام، وهذاك الكل نوع بالنسبه كي تكل بعضها في الكوره راهو نوليو نحكيو على نيفو اخر، باليي اخر، نطلعوا الفوق نوليو نلعبوا تشامبيونز ليج تاع مشاكل بالضبط. ما عادش نحكيو على احتجاجات وبيانات، تولي الحكايه في ديمونسيون واحده اخرى مروان. اي هو هذا اللي يصير عاده في الكوره، وما ننساوش زاده اللي فما مناخ اجتماعي واقتصادي اللي يزيد يوكل الاحتجاجات. مش نقول ديكور حاضر فوالا، لا قلت احتجاجات وقلقتني الكلمه على خاطر ما هو مش احتجاجات باسا، حاجه اخرى اكثر اعتباطيه بين ظفرين وطالبه عنف اكثر برشا من اي احتجاج. نهار 19 الكل تحب تغور، ماشيين بمنطق الغوره، ماشيين بمنطق يا نقعد يا نحرق البلاد. هذاك علاش نعتبر انه البطوله وفات، مش من غير حتى ما نستناو نهار 19 على خاطر نهار 19 ماي ماناش باش نلعبوا. ما بعد الساعتين نتاع الماتشوات كوسوا تحت الكلوب ولا استاد ولا المتلوي ولا بنزرت، اي جمعيه باش تطيح الشيء اللي باش يصير في البلاد وقتها راهو يتجاوز برشا كاحتجاجات وضرب ومضروب من الكلام هذايا. نقصد انه يعني الاهتمام نهار 19 باش يكون اهتمام امني، باش يكون اهتمام اجتماعي، باش يكون معناتها كل شيء اللي تحب فوالا اللي تحب الا مساله رياضيه، وبالتالي ما عادش نحكيو على بطوله وفات. هذايا مروان كي نحطوه في اطار ونلقاو فما كومول من عده اسابيع، كان مش من اشهر وسنوات على الاقل. هات ناخذوا الاسابيع الاخيره، انت عندك مقابله في البطوله المحترفه الاولى، جاء ملاعب الاربيتر قال له راي باش توفى كذا كذا 3-1 وفات 3-1. في فرنسا ما عادش يعملوا دي باري على بطوله تونس خاطر النتائج ولات معروفه مسبقا، مش شكون باش يربح، كوريكت سكور. كان لزم وقتاش دقائق اللي باش مركب فيهم بونتوات. فما ماتش في الرابطه الثانيه وفيه 7-7 مروان، متعاقب حد في تاريخ متابعتي للكره في الدنيا ما فماش ماتش فيه 7-7. هذا كل شنو صار؟ عملنا لجنه وحققنا. ايوه بعد شنو صار؟ لا وفيه شيء ما صار. قال لك تاع النتائج تحقيق اثبت انه ما فماش تلاعب.
بوس خوك وبراو. هذا هو. دونك هذايا شنو يوصلنا الوضعيه اللي احنا فيها. يلعبوا في لعبه اخرى مش كوره اللي نعرفوها نتابعوا فيها عندنا سنوات. كي نجيو نشوفوا بقوانين اي دوله في العالم كما قال وليد، الشامبيون راهي توفى الجمعه اللي فاتت، راهو جورني قبل الاخر ما تعديش في التلفزه، راهو جورني قبل الاخرانيه في بطوله مختلفه اللي هي حاسمه في اكثر من اطار، وابار التلفزه شريتها ب 9 مليار دوات الشامبيون تاعنا. فما قناه اجنبيه تعدي صالون تصور نتاع التلفزه الوطنيه اللي ما مشيتش عدات الطرح. راهو شفتوا ايش صار في مستير، شفتوا الصور نتاع في المتلوي المستير ماشيين للمتلوي ما كانوش يلعبوا الماتش، كانوا راجعين. قال لك معناتها غجر عصي وحجر اللي باش يصير له 19 اتعصب برشا، خاطر وقتها فما شكون باش يطيح اوفيسيلمون من 7 جمعيات اللي مازالت طلب على الطيوح. هات نحطوا والمشكله وليد اللي اليوم كيفاش تنجم تقول لاي جمعيه اقبل اللي انت باش تطيح من بعد اللي صار في الاسابيع الاخرانيه. هات نحطوا نفس العوامل هذه في اي بطوله تحترم نفسها. حطوا رواحكم ما نعرفش انا في البريمير ليج ولا في الليج 1 في فرنسا ولا في السيريا. تصور انت جوله تتلعب والتلفز ما تمشيش تصورها معناها باش تعديها في الواحد ساشون كوم خالصين فلوس تصير هذه ما تصيرش في بطوله تحترم نفسها. فماش هذه جورني ما تعديش شنو معناها ما تصيرش. لا مستحيل. نتذكر انا في ايطاليا فما جوله تتعدى من غير دي كومونتاتور، خاطر فما مره في العام ديما لي كومونتاتور يعملوا كالاضراب، دونك يتنحى الكومونتاتور لكن تقعد تصور من غير كومونتير. هو نتفكروا كلنا البوليميك الكبيره وقتها اللي صارت في اسبانيا وفي الانجلتير على وقت الماتش. كيفاش الماتش يبدا نص النهار ونص النهار ونص باش على لي دروات على الببليك شينوا باش بديك الديكالاج هورير ما يكونش بوليميك وكلات بعضها على تبديل وقت. صحيح. ما تعداش حاجه اي نونفيزاجابل. اليوم كي يخرجوا لك مسؤولين رسميين في جمعيات يقول لك فما ماتش الماتش الفلاني صار فيه بيع وشراء، انت كمنظم للبطوله المحترفه الوطنيه الاولى لكره القدم شنو تعمل؟ تقول يا خويا انا مروان عاشوري جيت شكلي من وليد بيع الماتش نتاعو، اجا خويا نعمل فيزيوناج للماتش اللي لعبه وليد ونشوف شنو صار. باش تعملوا فيزيوناج كيفاش تنجم تثبت اسكو صار بيع وشراء في الجورني قبل الاخر نتاع البطوله ولا لا؟ كيفاش تعرف الماتش الاكس صار فيه تراخي ولا لا وانت ما عندكش حتى ايماج تلفزيونيه؟ ابار تصور تاع حد رياضي لانه تبعوا المقابلات مش كيما في الديريكت، مش كيما تصور ديريكت، وخاصه كي باش نعدي ماتش ديريكت مش كاميرا واحده اكثر من كاميرا، غير كي يمشي فريق بركه معناها نتاع تلفزي باش يغطي مباراه. معناتها الشامبيونا فوسي بدرجه واون بليس مع الاحتقان الاجتماعي، راهو حتى اللي ما مدخلوش في الكوره باش يستغلهش الكوره باش يهبط هو باش يضربوا باش يسرقوا باش يكسروا باش ينهبوا باش يعمل. هو على فكره كانت فما سابقه عام 2011 كنت تذكروها في بطوله تونس اللي جينا في لي دو جورني الاخرانيين وخرج رئيس الجامعه وقتها ماهوش وديع اللي قبل وديع وقال اللي راهو ماهوش باش يتيح حتى حد بالضبط. كانت تذكروها فما معناها هذه عباره بوتي اون توش، هذه كانك حديتها في التوش. فما توجه هكاك ماشي مع الشاب بالضبط. نستناو الناس الكل تستنى في التاس توا حتى من وديع الجري بيدو قاعد يدعي ان شاء الله التاس ترجع تحكم بفائده الشاب باش هيك جي اس كا تحت من اول السيزون هذيك امورها واضحه. بوما كم الشاب رجعوا دكا السلام عليكم. والله وضعيه تضحك تبكي بالحق. راهو معناتها نشوفوا في الفساد، نشوفوا في البيع والشراء، كو سوا دي ريجونيت كو سوا دي زونترينور كو سوا ملاعبيه وشي. راه وليد مش كان السنه نعرفوا السنه وعمناه والعام اللي قبله وهز ذاك يلعب سوبر كوب ورجع عام السنه ونحي عام الجاي وكذا والناس الكل تتفرج. وصلنا لدرجه اللي راهو لو 19 رانا ماناش قادمين على ماتشوات اللي هو نورمالمون سبيكتاكل. نورمالمون الناس كي تتفرج الماتشوات تفرج باش تعمل كيف باش تشيخ. لا ماشي الناس الكل قاعده تحضر في حرب لو 19. فما شكون قاعد يحكي على امكانيه تبديل الملعب نتاع ماتش ستاد والكلوب، قال لك باش المشاكل تبعد على مجلس النواب. الناس الكل عارفه اللي فما مشاكل ميكم مظلمين فيه الحيط. احنا بعد شوي باش نبدلوا الموضوع جمله باش نحكيوا على بعض الاتهامات الموجهه للوتيكا بالدعوه للعصيان المدني، كذلك نحكيوا على المطالبه بالكونفرنس نتاع الساعه بدات تو مطلع كونفرنس هاي بدات تو كونفرنس الساعه هذه كونفرنس كيما ترينو العشرة وقت هذيك ما وقتاش تجي كار 8 صحيح. باهي تو نتبعوا شنو المخرجات نتاعها الكونفرنس هذه. احنا تو سويت فلاش بوكس وراجعين باش نستقبلوا سي بشير بوجداي عضو المكتب التنفيذي للوتيكا.